كذلك أيضا مما يلاحظ على بعض الناس، وربما نقول كثير من الناس، التأخر في الإتيان للصلاة. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو يعلم الناس ما في التهجير لاستبقوا إليه. والتهجير هو التبكير، وهذا الحديث رواه البخاري ومسلم. ونجد أن كثيرا من المساجد لا يأتي الناس إلا مع الإقامة، فتكاد الإقامة الآن تقوم مقام الأذان، لكن السنة أن يبادر المسلم للمسجد من حين أن يسمع الأذان، وذلك لأنه إذا عود نفسه على ذلك يكسب أجرا عظيما، فإنه إذا كان ينتظر الصلاة فهو في صلاة والملائكة تدعو له. ويتأكد ذلك على وجه الخصوص في صلاة الجمعة، فيأتي الآن الخطيب وأكثر المصلين، أكثر الناس